عزيزي المشاهد، ممكن تسألني سؤال غريب شوية. هل الأبراج اللي بتخترق السحاب ديت بتحتاج لها مجهود يعني بتكون مجهود عالي جدا، ولا يعني عادي زي أي مبنى بس ممكن هطول شوية يحتاج له حسابات تانية؟ هتقول لي السؤال الحقيقي: هل ممكن الإنسان يبني برج، أطول برج يكون في التاريخ، أطول من حتى برج خليفة؟ ففي الحلقة ديت جايين نعرف مع بعض عن برج جدة اللي لسه دلوقتي بيتبني، اللي هو مشروع قادم إن شاء الله. فيلا بينا هنشرح شوية عن بعض الحاجات اللي في الأبراج نفسها وعن برج جدة نفسه. تمام، يلا بينا على الحلقة. في البداية قبل ما نبدأ، دوت الموسم الثاني وديت الحلقة رقم 14 اللي هي برج جدة. في بعض الحاجات ممكن تلاقوها اتغيرت. أولا، لبسي، يعني اللي ما شافش الحلقات اللي قبل او الموسم اللي قبل كنت انا بلبس عبايه، كنت هكمل عليها، ولكن في بعض التعليقات جت انها مش مناسبه وزي كده، فقلت اجرب البس اللبس ده ونشوف لغايه نهايه الموسم ده، نشوف ايه رايكم في التعليقات عنه. وممكن الحاجه الاخيره اللي تلاحظوها شويه الاضاءه بقت مختلفه، من هنا حاجه من حاجه، فيعني نحاول نضبط احسن حاجه نقدر عليها. تمام، فبس يعني ملاحظه كنت عايز اقولها، فما اطولش عليكم، يلا بينا. طيب، حلم ان كل دولة يبقى عندها برجها الخاص او الاعلى، اللي كل بلد تيجي تقول انا عندي اعلى برج في العالم موجود في بلد كذا. الا السعودية قالت بدل الكلام ده كله انا عايزة اعمل ما اعرفش ايه، ابدا على طول ما اقعدش اتكلم كتير. هتقول طيب ازاي اصلا هيبنوه؟ يعني ارتفاع، ما عايزين يبنوا ارتفاع برج اكبر من برج خليفة، اللي هو اصلا الناس يعني بقى لهم قد ايه هو لغايه ده كله ما حدش فكر حتى يبني حاجه اطول منه. تمام، فخلينا نروح دلوقتي نعرف شويه ارقام رياضيه او ارقام يعني عن البرج، وشويه معلومات عنه من ناحيه طوله وزي كده. يلا نعرف الارقام دي. طيب، البرج مقدر ان ارتفاعه هيكون اكتر من 1000 كيلو متر، اللي هو فارق كبير جدا عن اطول برج موجود دلوقتي، برج خليفه. لان برج خليفه تقريبا حدود ال 850 900 كده، فدوت هيبقى فارق عنه جدا. تمام، تخيل انك تطلع بس النهايه، تتوقع هتاخد وقت قد ايه؟ يعني اللي انا اعرفه، واللي انا عارفه هحطها لكم على الشاشه لو اكيد ولا لا، اللي هو انك اصلا عشان تطلع برج خليفه اللي هو هيبقى دلوقتي فارق اكتر بكتير، تحتاج تقريبا 10 دقايق عشان توصل للنهايه بالاسانسير او المصعد. تمام، فما بالك دلوقتي في برج اطول منه بفارق تقريبا 200 او 150 كيلو متر. تمام، 150 كيلو، 150 متر قصدي يا عزيزي. تمام، فانت متخيل الفرق اللي بينهم؟ يعني اصلا تخيل انك توصل للنهايه، تخيل المنظر هيبقى عامل ازاي. ولكن طبعا كاي مشروع ضخم متعب، لازم يكون في شويه مشاكل او عواقب اللي تسميهم. فتعال نشوف كده بعض المشاكل اللي ممكن تحصل، وان شاء الله ما تحصلش يعني. طبعا هي المشكله مش مشكله بناء انك تبني البرج نفسه، هي المشكله مشكله فيزياء. لان زي ما نعرف ان كل ما البرج بقى اطول، اكيد هيحصل عليه حاجات، يعني الحاجات اللي هتحصل عليه تبقى تاثيرها اقوى، زي مثلا الرياح. فانت اكيد لما تبني برج تقريبا اكتر من 1000 متر، متخيل الرياح فوق هتبقى عامله ازاي؟ مفيش حاجات تمسكه، يعني انت هتبني العمود ده كله، فاهم؟ لو حصل مثلا زلزال، تمام يا عزيزي، فيعني البرج هيتهز، هتبقى مصيبه. فالحاجات ديت لازم تتحسب لها حاجات كتير. فالمهندسين قالوا ايه؟ احنا ممكن نجيب حلول للموضوع دوت، الا وهو ايه؟ ان احنا نبتكر اصلا يعني بعض الحاجات المقاومه للزلازل خصيصا ليه هو. تمام، نبتكر له حاجات معينه ليه هو، تكون اول مره تستخدم وتكون يعني فعاله ليه. تمام، لان اكيد مستحيل الحاجات اللي عندنا دلوقتي ديت تستحمله. تمام، وفي بقى بعضهم قال لك ايه؟ عشان برضو نثبته اكتر في الارض، نحفر في عمق تقريبا كبير. تمام، يعني عمق اصلا ممكن يعادل بعض الابراج زي برج الرياض مثلا، ده بس هيكون تتحط تحت الاساسات بس. متخيل يا عزيزي؟ فدي بعض الحلول، ولما نواجهها بنلاقي ان المهندسين هم اللي جايبينها. فهنا تقدر تسميها لما الهندسه تتحول لفن، عشان تعرف ان المهندسين مش عنده حق انه يقول انا مش انسان، انا مهندس. تمام، يعني شوف الحاجات اللي عمال يطلعها، عمال يطلع حاجات اصلا ملوش دعوه هو. تمام، ف يعني هو عنده حق، خليه يا عم يفرح. هتقول لي يا محمد طيب يا عم بنينا البرج وحلينا مشاكله وخلصنا وما اعرفش ايه، انا هستفاد ايه؟ ليه ابني البرج؟ تمام، تقول لي يا عمي انا استفدت ايه بس عشان اقول انا عندي اعلى برج وما اعرفش ايه؟
اقول لك لا يا عزيزي المشاهد، اكيد يعني سنوات انا هدفع كام مليار على البرج عشان بس اقول انا عندي اطول برج. اوكي ممكن ده يكون سبب، بس الاسباب الحقيقيه هي اقتصاديه سياحيه، شهره اكتر. فانت مثلا الامارات لو سالت حد ايه اول حاجه بتيجي في بالك، مثلا يقول لك برج خليفه. هتلاقي بيجي له ناس كتير، في مولات جوه، في محلات، في حاجات، في مثلا انك تأجر الشاشه اللي بره وتحط عليها اعلانك بسعر. تمام. فالفكره انه البرج هيبقى اكتر اقتصاد من ناحيه سياسه، من ناحيه سياحه واقتصاد كاستثمار او فلوس للمكان يعني. تمام يا عزيزي، فكر ابعد شويه يا اخي. ولكن هتقول لي يا محمد طيب هم دلوقتي لغايه دلوقتي كل شويه يقولوا هالبرج هيتعمل، البرج هيتعمل، ونشوف تحديات، بعدين نشوفهم يأجلوا المشروع، بعدين يرجعوا يبداوا يوقفوا ويعملوا. فبتلاحظ ان في تحديات كبيره. فالفكره او السؤال، هل ان احنا هنقدر نشوف البرج دوت مكتمل في اسرع وقت، ولا هيكون بس مجرد فكره او مشروع ضخم يتنفذ بعد كام سنه؟ ولكن الحاجه الحلوه ان دلوقتي مقدر ان انتهاء البرج هتبقى في السنتين تقريبا في السنتين اللي جايين حسب الكلام، لانهم دلوقتي رجعوا بداوا يبنوا بشكل اقوى. فان شاء الله يعني نلحق نروح نصور لكم فيديو هناك. فاشترك وحط لايك عشان لما نروح هناك. آه، حسيت الدعايه ملهاش فايده، روح اشترك وخلاص، مع السلامه. خلاصة الفيديو ان احنا دلوقتي بين تحدي بين الطبيعه والانسان، نشوف هل هنقدر نبنيه ولا لا. مش هل هنقدر نبنيه، هل هنقدر نوصل له ارتفاع قد ايه، لان كل متر هنزيده يعتبر انتصار لينا وفوز. تمام. فادينا رايك في التعليقات، هل تتوقع البرج ده هيتبني؟ ولو اتبنى هينتهي على سنه كام كده هنكون يعني نقدر نروحه ونزوره يعني. تمام يا عزيزي، الى هنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبك. كالعاده عودتك ان فيديوهاتي بتكون اقل من 10 دقائق عشان تدخل تاخد فكره عن الموضوع وتمشي بسرعه على طول. فالثلاث حاجات بتاعتي ما تنساهاش، الا وهي الاشتراك في القناه عشان القناه تكبر، لان هدفنا في الموسم دوت ينتهي بحدود ال 500 مشترك ونقدر اكتر ان شاء الله. تاني حاجه لو هو اللايك عشان الفيديو ينتشر. واخر حاجه انك تكتب رايك في التعليقات عشان اعرف الفيديو عجبك ولا لا. وكمان لو عايز موضوع انت عايزه عادي قوله لي وانا ان شاء الله اقدر اعمله. وقبل ما نختم ما تنساش الجرس عشان اي فيديو جديد. يلا ما اطولش عليكم، بيس.